فرخة محشية في الكيس الحراري، عملتها بالفريك وكبد الفراخ وكانت حلوة حلاوة مش طبيعية. هنحتاج فرخة كاملة، هنعملها تتبيلة الأول، بصل مفروم، هنحط عليهم توم ونتبل بملح وفلفل أسود، بابريكا، بهارات فراخ مشكلة مع دبس رمان، ونتبل بيهم الفرخة كويس جدا من جوه ومن بره. بعد كده بقى نحضر الحشوة. في حلة نحط معلقة سمنة بلدي كبيرة وننزل بصلاية مفرومة، وأول ما لونها يصفر هننزل كبد الفراخ المتقطعة صغير، تقلبتين. وأول ما كبد الفراخ لونها يبتدي يغير هنزود توم مفروم، فلفل اسود، السبع بهارات، قرفه، مكعب مرقه، وجوز الطيب، وكمان زودت شويه من الزبيب. هنقلبهم مع بعض وننزل بكميه الفريك. انا عملت كوبايه فريك، حطيت عليهم نص كوبايه ميه مغليه، هديت النار وغطيت عليهم وسبتهم بالظبط 10 دقائق الفريك بس يفتح معانا، وحشيت بيهم الفرخه زي ما انتم شايفين. وجهزت الكيس الحراري، دخلت فيه الفرخه وقفلتها كويس، وعملت اخرام بالتوس باكس كده عشان ما تفرقعش مننا في الفرن. هنحطها في صينيه وتدخل فرن سخن جدا على 180 لمده ساعه، وبألف هنا.